في رجل تعرض للتعنيف من خاصة اليوم اكل كف مني. ايه ايه الله يستر. من وجهة نظرك الارتباط بممثل موضوع متعب ولا حالة سهلة؟ متعب كثير. الارتباط بممثلة؟ كمان متعب كثير. قديش نسبة العائلات بمجتمعنا اللي ما بتقبل ابنها يرتبط بممثلة؟ بحس هي نسبة كبيرة. حتى العائلات يلي أول شيء أو الأشخاص يلي أول شيء بيقبلوا إنه هي ممثلة بيرجعوا بعدين وقت يشوفوا طبيعة شغلها ويعيشوا سوا، بحس إنه بيواجهوا مشاكل. كممثلة بتستقبلي خطابين ولا لا؟ كيف يعني؟ بتستقبلي خطابين؟ ما حضرانة ولا مرة مسلسل فيه استقبال خطابين؟ بيجوا الخطابين وتفضلي شربيهم ما بعرفهم؟ ايه؟ لا مستحيل. مستحيل هيك. بتقبلي تقدمي قبلة على الشاشة ولا لا؟ لا مستحيل. مستحيل. البابا ما بيخليني ولا أنا ما برضى؟ أنا ما برضى، بحسها إنه لا ما بتزبط معي.